صباح الخير. كما العادة الأولاد باش نكملوا في لي ديريفي في الباساج entre les dérivés d'acide carboxylique وكيف ما شفنا la synthèse des esters à partir des chlorures d'acide باش نراو la synthèse des amides كيف à partir des chlorures d'acide وبعد زادا باش نراو la synthèse des anhydrides à partir des chlorures d'acide. باهي نبدأ synthèse des amides. synthèse des amides. كي يقول synthèse des amides نذكر اللي les amides راهم sont 3 types 3 catégories ال non substitué ال mono substitué وال N disubstitué N disubstitué. نبداو بالطبيعة بالبريمير اكزامبل. بريمير اكزامبل اللي فيه non substitué. بريمير اكزامبل. البريمير اكزامبل باش ناخذ اكزامبل كيما عندكم بيان سور في الورقة نتاعكم باش ناخذوا لو كلورور دو بنزويل. كي تسمع انت بنزويل تتفجع وتقول درا شنو؟ نو اسم لاساني كيما كلورور دي تانويل دو بروبانويل. البنزين هو C6H6 كي تربطوا فيه COCl باش تجي كلورور دو بنزويل. هيك C6H6 كي باش تلصق تولي C6H5 باش تولي فما ليزون. دونك هذيك COCl لصقها. دونك مع حاجه اخرى شنو اللي باش نزيدوها احنا؟ بويسك انت حاجتك بالاميد فيه الان بويسك فيه الان دونك tu as besoin de l'ammoniac. دونك لازم نزيد حاجه فيها الان اللي هو l'amoniac. l'amoniac c'est une base c'est un gaz. اوكي دونك l'amoniac هذيك كي تجي تربط انت تو باش تحصل على الاميد تحافظ على البارتي هذيك كما هي والبارتي هذه جست ناحيه سي ال وهذيك باش تلصق باش تنقص منها هاش معناتها انت سي 6 هاش 5 تقعد كيف ما هي سي او جست من غادي باش تلصق الان. كي تلصق الان باش يقعدوا ان هاش 3 باش يوليو 2 هاش 2. وين مشات الهاش الاخرى باش تركب مع السي ال ويعطيونا لاسيد كلوريدريك. واضح؟ لكن ما فاتش لهنا الحكايه. لي زيكسبيريونس هذوما ما يصيروا كان افيك ان اكسي دامونياك يعني دو باز. انت هوني عندك لاسيد ليبيري مالا انت لاسيد ليبيري va réagir avec l'ammoniac réaction acide base وباش تتحصل على الكلورير دامونيوم. شوف تربطهم ببعض NH3 وزيدها H تولي NH4 بلس ولا l'amonium وCl موان تحصل NH4 Cl. تنجم تكتبها كيكا كيما تنجم تكتبها NH4 بلس Cl موان. هذا ستان سوليد خاطر يطلع لك في شكل بودر. مالا شنيا الحكايه تو نجمعوهم معناتها انت هذه ما صارت الا افيك ان اكسي دامونياك باش يتفاعل معك الهاش سي ال. مالا انت باش تكتب ليكواسيون بيلون نتاعك سي اش 5 سي 6 اش 5 سي او سي ال باش تجمع لك مع شكون 2 ان اش 3 اي ولا باش تحصل على الاميد نتاعك ان نون سبستيتوي 5 سي او ان اش 2 بلس شنو اللي قاعد بلس هذا بلس NH4 Cl سوليد. اوكي مالا انت لهوني شنو تحصلت شنو لقيت ابارتير دو كلورور دو بنزويل تحصلت على بنزاميد. راهو الاسم شي مكفيه هذا بنزين كي يلصق في الاميد يولك بنزاميد يلصق في هذا يولك بنزو كلورور دو بنزويل. وماش باش تجيبو من راسك باش يعطيك فكره باش يعطيك الاسم انت باش تخدم بيه. واضح؟ ركز في لي زيتاب نتاعك. توا كان نحبوا دون لو كا جينيرال شنو باش نكتبوا؟ باش نكتب الاخرانيه دون لو كا جينيرال ار مش هذه ار سي او سي ال هذاك الكلورور داسيل نتاعك دون لو كا جينيرال. لازمك باش تزيدوا لامونياك لازمك خاطر الان معها كان ديزيدروجين فماش جروبمون الكيل دونك ما فماش جروبمون الكيل. كي نقول جروبمون الكيل ما تراوك سي اش 3 سي 2 اش 5 هذوكم تلصقهم اللي فيهم كربون الهيدروجين سينو فما ديزيدروجين. اوكي جروبمون الكيل راه مش معناتها كلمه صعيبه للي مش فاهم سي اش 3 ولا سي اش 2 سي اش 3 فهمتوا هذوكم لي جروبمون الكيل كيما هذا جروبمون الكيل كيما هذا جروبمون الكيل. مثلا هنا جايين برشا d'autres exemples اللي شفتوهم المره اللي فاتت. مالا انت هوني امشي حط الفينال نتاعك ار
CO NH2 بلس هذيك تتكتب كيف ما هي كلورور دامونيوم. واضح؟ NH4Cl. اوكي. مالا هذايا كيفاش تتحصل على اناميد ان نون سبستيتوي. يلزم كلورور داسيل تزيدو لامونياك. هذا دون لو كا جينيرال. دوزيام اكزامبل. دوزيام اكزامبل باش نتحصلوا على الاميد ان مونو سبستيتوي. باش تحصل على الاميد ان مونو سبستيتوي يلزمك البارتي اللي فيها الان يلزم فيها سبستيتيون، يلزم فيها جروبمون الكيل. واضح؟ معناتها ما تبداوش تصعبوا فيها على رواحكم وقت اللي هي حاجه سامبل. الكلوريد داسيل نتاعك باش تحطوا مهما كان. هاو اكزامبل باغ اكزامبل ناخذ سي اتش 3 نتاعنا في بلاصه هذيك الجروبمون الكيل نتاعنا، ناخذ سي اتش 3 سي او سي ال. كل شيء عندكم في الورقه جوستيني قاعده مبسط. شو كي تكتب لي ان هاش 3 انت هذيا تو تصلح باش تعمل لك ان مونو سبستيتوي. نو يلزمك ان هاش 2. علاش؟ على خاطر لصقت فيها جروبمون الكيل باغ اكزومبل سي 2 هاش 5. واضح؟ هاكا جروبمون الكيل وهذا الكيل على روحه. دونك انت كلورير داسيل مالا شنو باش يصير لهوني؟ باش تحصل على الاميد. هذايا تكتبوا كيف ما هو ونحي سي ال منه ونحي هاش منه وربط الباقي. نحي سي ال منه وهاش منه وربط الباقي كيما نحيت من هوني سي ال والهاش وربط الباقي لا اكثر ولا اقل. دونك سي هاش 3 سي او هوني مازالش سي ال. باش تحب تحطها هكا ولا ها حط الان باش تربط الان وتقسمت من هوني انت ولا ان مش نقصت لها هاش نقصت هاش وقعت لصقه فيها سي 2 هاش 5 بلس وين مشاو الاخرين؟ هاش منا نقصت وين مشات مع السي ال. ليش على السي ال غاز. كيف لهوني سا نيسيسيت انكسي كيما الغادي يعني قصد انكسي هنا دامين. هذايا امين اسمه ايتيل. هذا مش ايتيل امين، هذا امونياك، هذا ايتيل امين. دونك سا نيسيسيت انكسي خاطر هذا باز هذا اسيد. مالا انت العسير نتاعك هوني باش تتفاعل لك معك ليتيلامونيوم ليتيلامين باردون. وشنو باش تعطيك كالعاده كيف هذه بالضبط اربطهم في بعضهم. واضح؟ سي 2 هاش 5 عملت شي حاجه ان هاش توليك 3 لهنا سي ال ان هاش 3 سي ال. واضح؟ نجم تكتبها كيما لهنا راه نجم تكتبها تظهر ليزون. ها هنا ان هاش 4 ان هاش 3 بلس وهنا بلس سي ال موان. هنا نجم تكتبها ان هاش 4 بلس سي ال موان. توا دون لو كا جينيرال شنو نجمو نكتبو؟ باهي اجمعهم الساعة وبعد نمشي للجينيرال. طير هذه بهذه هذوما شويه لك 2 ومشي اكتب سي اتش 3 نتاعك سي او سي ال بلس اك 2 لي زامين هذوكم سي 2 هاش 5 ان هاش 2 بلس شنو باش يعطيني؟ دونك سي اتش 3 سي او ان هاش سي 2 هاش 5 بلس اللي قاعدة هذيك سي 2 هاش 5 ان هاش 3 سي ال. واضح؟ دونك هذيك اللي معناتها ليكواسيون بيلون نتاعك. توا باش تمشي لي دون كا جينيرال. كا جينيرال باش عندك اخ سي او سي ال هذا الكلوريد داسيل نتاعك بلس شنو 2 كيما هوني 2 داك 2 ان هاش 3 هذا 2 ار ان هاش 2 خاطر امين تعطيك ار هاكا ولا. واذا كان هذه ار فهذه ار بريم يا سيدي خاطر هذه سي اتش 3 هذه سي 2 اتش 5 دونك ار بريم الاولى. دونك ار سي او ان هاش ار بريم. عملت شيء ان هاش وهذه الار بريم بلس هذيك تكتبها سي 2 هاش 5 مش هي الار بريم. كل ما تعودك سي 2 هاش 5 هي الار بريم ان هاش 3 بلس سي ال موان. اوكي هذايا الكا جينيرال نتاعنا. واضح؟
يلا كيما عملنا هذوما البريمي اكزامبل دوزيام اكزامبل، نعمل التخوازيام اكزامبل نتاعنا ولا نعمله فيديو وحده خاطر باش يقص بيا. يلا اتوت.